How are you? Good, how are you? Alhamdulillah, fine. Everything is good. I'm doing good. How is weather? Really hot. Oh, so hot. Yeah. Oh. Okay. You ready? Yeah. Okay. Okay, happy first. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واو فتحة و، لام فتحة لا، ولا تا فتحة تا، ولا تا، ها ألف مد فتحة نو، ها ألف مد Ha dot. ها ضاد ألف ها ألف. ضاد Ha dot ألف صغيرة مد. ها ضاد ألف صغيرة مد. فتحة حاد. فتحت Yes. ها ضاد قط ولا تحاضون No. ولا تحاد. ولا تحاضون واو سكون. نون واو سكون ولا تحاضون نون فتحنا ولا تحاضون Yeah. This is again read. فتحة و، لام فتحة لا، ولا تا فتحة تا، ولا تا، ها ضاء ألف مد صغيرة Okay. Okay. Next. واو صاد فتحة وص. صاد فا ألف. صاد فا ألف صغيرة مد فتحة صوف. صاد فا ألف صاد ألف صغيرة مد فتحة صوف. صغيرة مد فتحة صوف والصوف. والصاد فا شدة ألف صغيرة فا. صاد شدة ألف صغيرة صاد فا والصوف. والصافات تا كسرتي. كسرتي والصافات. والصافات. Yeah. Okay. Next read or enough? Next one with you. جيم ألف مد فتحة جا. جيم فتحة ألف مد فتحة جا. جيم ألف مد. ألف مد جا. همزة فتحة همزة فتحة جاء. جاء. تا صاد كسرة تس. صاد كسرة جاء تس. صاد ألف خا شدة مد فتحة صوخ. صاد ألف خا صاد ألف خا شدة مد شدة مد فتحة صوخ. فتحة صوخ. جاءت الصوخ. جاءت الصاخ. خا شدة فتحة خا.
شدة فتحة جاءت الصاخة جاءت الصاخة تدمة فاطمة جاءت جاءت الصاخة. الصاخة. Okay, now again read. واو صاد فتحة وص واو صاد فتحة وص صاد فا شدة واو صاد فا. Look at the Quran. صاد فا صاد فا شدة شدة ألف صغيرة مد ألف صغيرة مد فتحة صوف فتحة صاد والصوف والصاد فا شدة ألف صغيرة فا فا شدة ألف صغيرة فا والصوف والصاد فا تا كسرتي تا كسرتي والصوفات. والصاد Okay, جيم ألف مد فتحة جا جيم ألف مد فتحة جاء حمزة فتحة أ همزة فتحة جاء جاء تا صاد كسرة تس فا صاد كسرت جاء تس جاء تس جاءت صاد ألف خا شدة مد فتحة صوخ صاد ألف خا صاد ألف خا شدة مد شدة مد فتحة صوخ فتحة صوخ جاءت الصوخ جاءت الصوخ خا شدة فتحة خا خا شدة فتحة جاءت الصاخ جاءت الصوخ تدمة تادمة جاءت جاءت الصاخة. صاخة. Okay, listen okay. Okay. Yeah. Okay, now Quran read. Okay. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها حقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها حقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كادحا فملاقيه قدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره زهري فسوف
ظهري فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بل إن ربك Bala, what happened? Bala inna rabbahu. Hello? Hello? Okay, read. Bala. يقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق Yes. عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون Yes. من الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. Okay, again read. What happened today? You not remember. إذا السماء انشقت وأذنت لربها حقت وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها حقت. وحقت. What happened? وحقت. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها حقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كادحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء الظهر فسوف يدعو ثبورا.
يصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن ألن يحور بل إن Bala, ربه what happened? بلى إن ربك بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا على طبق أنطبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم hurry up يسجدون قرآن لا يسجدون بل الذين كفروا بل كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون yes فبشرهم بعذاب bin look at the Quran. Hurry up. Hello. بعذاب أليم. بعذاب أليم إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. What happened? What happened? You not practice? What do you mean? Today you not practice home? I do. But why not remember you? I don't know. It's very difficult? Yeah. Okay. I know. Okay, today new lesson, okay? Again, okay? Tomorrow again I will listen, okay? This surah, you Okay. practice home, okay? Okay. Okay, now Surah Buruj read.